هاي أول مرة بحتفل بعيد ميلادي برات البيت. بابا مستحيل كان يسمح لي أطلع لبرا. ماما كانت تعمل لي قالب جاتو على إيدها، وكل سنة تجيب لي هدية بسيطة من المصاري اللي كانت تخبيهم من أبي. كتير كنت أفرح، بكفي أني كنت مع عائلتي. بهالوقت لما بفكر بحس هديك الأيام صارت بعيدة. أمك رح تطلع رفيف، ما ضل شي. عمران بيك الأيام بيطولوا لما منعدهم. نزلي جهزت قائمة أيام لحالها، وكل يوم بيمرق فوراً بتشطبه. في أوقات الأيام بتمر مثل المي، بس هالكم يوم ما كانوا يعرفوا يمضوا. هلأ لما بدك تنفخي على شموع الجاتو تمني أمني أنه تمضى هالأيام بسرعة لحتى ترجع لكم أمكم. ما في لزوم للجاتو، بتمنى بقلبي أنه يمضوا. معقول؟ الجاتو شرط؟ عمران بيك طفيه، ولا تنسي تتمني أمنية. شكرا من قلبي. عيد ميلاد سعيد. ما عاد فيني اكل ولا لقمه. بالجاتو كتير طيب، رح تندمي. ما رح اندم لاني اكلت كتير يا بيك. حاسة إنه رفيقي الصغير رح يخلي وزني يزيد وما عاد أقدر نزلهم. عمران بيك، السهرة والجاتو كل شي عملته كرمالي كان حلو كتير. لسه في شي كمان. بتمنى إنه يعجبك. عمران بيك، صدقني ما كان له لزوم. اليوم عيد ميلادك، ليضل ذكرى. جايب لي الشمس؟ مرة قلتي لي لما بزعل بلجأ للشمس، لهيك حبيت انك تحمليها برقبتك. حلوة كتير. معقول شو حلوة؟ شكرا كتير. رح ألبسها هلأ.